يقول يا عبيده لاح براق القصايد والقرايح كل يوم مستعده، ويش عذري لا دعا داعي عبايد اقبل بشعر يجمني وعده. ولا العلم المواهب ترتبك في وجود راية الشعر. يا عبيده لاح براق القصايد والقرايح كل يوم مستعده، ويش عذري لا بدا لازم عبايد اقبل بشعر يجمني وعده. يا سنام المجد يا ساس العوايد، وكل علم عندكم يرجع مرده، وذكركم نوخ على رؤوس النوايد وفي صدور المجد مركاكم لشده. يا كبار الاسم يا كبار الاسم وسع البنايد، يا شنار العز من حدها الحده سعد رفق الجنب في وقت الشدايد. الخوي في سلمكم محدنا يضده، ما يناسب مدحكم غير الفرايد. وكل مجدنا واسمكم من فوق خده، وان ذكرت اللي ينوخ كل كايد. بحر شعري يصطفق جزرها ومده، ابو قفره لان خيته ما تعايد، عزوه اللي بيحت الايام سده استاهل. ابو قفره لان خيته ما تعايد، عزوه اللي بيحت الايام سده. كم سجين مبتلي همها تزايد، ينتظر تنفيذ شرع الله وحده. لاعتزابك يا سعد جتها السعايد، وانت بامر الله تفرج كل شده. ما تدور للمصالحه والفوايد، والمقام العسر قدك وانت قده. انت يا ابو صقر مثل طويق نايد، شامخ صلف الهبايب ما تهده. ولو لفعل الطيبه والطاله شهايد، ما خذاها الا سميك يا ابن جده. ابو سالم في صفوفه العز قايد، من جنابه كل طيبنا نستمده. لو يشح الوقت كف الجود جايد، ما كان زماله ورب البيت مده. قال انا ابقى للفخر والمال بايد، ودرب عمي مال مثلي عنها صده. في مدى يحكم ما تلحقني نقايد، وافتخر بالكفو واحبها ووده. ويا عيال انظيمه في كل البدايد، عدكم عدى على اهل الطيبه عده. ولابتي سنحان في يوم الوعايد مثل سيفني ما عليكم زود. ويا عيال انظيم في كل البدايد، عدكم عدى على اهل الطيبه عده. ولابتي سنحان في كل الوعايد مثل سيف يرهب العدوان حده. والعرب ما عربت لولا عبايد، في صدور المجد مركاكم لشده وسلامتكم.